الجار بنلاقي صار مفعم بالحيويه. هو الهدف مش نفخ الوجه، هو اعطائه هالرونق يلي بنفقده مع التعب. هلا غير هيدا انه كمان بطل ناشف، يعني أكيد. حتى الوجه بتحس النضارة اللي بقلبه، ما في جفاف.